السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي أتم الصحة والعافية يا رب، وعواشركم مبروكة، الله يدخلها عليكم بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو يا ربي، بشفاء لكل مريض ورحمة لكل ميت يا ربي في هاد العواشر. نهار جديد بالطبع وفيديو جديد كيف ما كنوعدكم دائما، جبت لكم الجديد ديال الجليلبات اللي سنة 2024. أنا دائما كنجيب لكم الجديد في الجليلبات، الجديد في الخياطة، الجديد في الموديلات. درت لكم واحد التشكيلة اللي هي متنوعة غادي تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. بالطبع كنقول لك اختي ولا خويا، الا كنتي كتشوف la vidéo ديالي وكتشوف المحتوى اللي كندير يعني وعجبك، ما تبخلش عليا بواحد ال like والاشتراك وفعل الجرس باش دائما تبقى توصل بكل ما هو جديد. انا بالطبع دائما كنحط لكم الموديلات يعني الجديد باش كنستافدوا. كاين اللي كيبغي يخيط شي جليليبه اولا شي جليبه هكا deux pièces، كيبقى حاير شمن شكيل شمن لوين. انا دائما كنقربكم من الخياطة، كنقربكم من النوعية ديال الثوب. دائما كنجيب لكم يعني موديلات اللي هما جداد اللي تقدروا يعني تستافدوا منهم، وكنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. وكيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، كاين هاد الموديل هذا زوق المعلم، جليلبه اللي هي deux pièces بزوق المعلم، يعني كريب بنص طوق وسميتو عفوا العقيدات بلديا كيف ما كتشوفوا عزيزاتي. والقب اللي هو هذا سميتو مغلفينو بالساتان ديال بحال نفس اللون ديال الجليلبه، والقميص من التحت كيف ما كتشوفوا معايا. هذا راه نفس الموديل، يعني كاين اختلاف في اللون فقط باش كتشوفوا كل لوين كيفاش كيجي معاه. مثلا شوفوا هذا الخضيضر اللي مخيط بال blanc cassé اللي جا غاية في الروعة، هو راه نفس الموديل نفس الخياطة، يعني اختلاف في اللون فقط. وهنا هذا اللون الاسود اللي دخلوا فيه هذا الصفيفر، شوفوا زوق المعلم مع العقيدات بلديا، و la coupe مخزنيه بالفتيحات في الجناب كيف ما كتشوفوا معايا. شي حاجة اللي هي زوينة وكتجي انيقه في اللبسه. شوفوا معايا هاد rose bébé اللي مخيطينه بهذا الشويبي كيفاش جا، القميص ديالو اللي خفيف من التحت، موديل انيق في اللبسه هماوي كيف ما كتشوفوا معايا. هنا شوفوا هنا العقيدات بلديا وزوق المعلم حاضر كيف ما كتلاحظوا معايا، والزوق في الكميمات، قميص من التحت اللي كيجي خفيف، كيجيو انيقين في اللبسه ديالهم مع واحد اللون اللي زوين زوين بزاف. انا بصراحة الله من عشاق اللون هذا، اللون ال orange اللي مخيطينه بالزرق ملكي كيف ما كتشوفوا معايا كيفاش جا في اللبسه ديالو، جا انيق في اللبسه ديالو، الخياطة ديالو اللي جات زوينة نص طوق حتى هي. وشوفوا معايا هاد اللوين، بصراحة الله اللوينات كاملين زوينين. شحال من وحده كتبغي تخيط شي جليليبه كتبقى حايره شمن اللون عاد شمن خياطة. يعني انا دائما كنحط لكم الجديد باش كتستافدوا، باش كتشوفوا مثلا كل لوين ديال الجليليبه كيفاش كيطلع عليه مثلا الخياطة، اش من لون كيدخلوا فيه. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا لوين نفس الموديل كيف ما كنقول لكم، اختلاف في اللون فقط. شوفوا معايا اللوينات بصراحة الله كاملين زوينين، يعني اللوينات مختارين بعناية. وبالطبع شوفوا هاد اللوين عاوتاني كيفاش جا، اللي جا زوين وانيق في اللبسه ديالو. صراحة الله زوق المعلم ما كيديموضاش، يعني كيمشي حتى كيمشي وتيولي يرجع عاوتاني هو والعقد بلديا بالطبع، والجليلبه بالبرشمان والفتيحات في الجنب. شوفوا معايا هنا جليلبه deux pièces حتى هي بالقميص ديال الساتان من التحت. شوفوا كيفاش جات جليلبه ديال الراندا، جات انيقه في اللبسه ديالها من اخويا بصراحة الله. وبالطبع كاينه موديل اخر في لون اخر بالطبع. شوفوا معايا عاوتاني هاد الشكيل، هادو عشاق الراندا، جليلبه اللي هي خفيفة وفي نفس الوقت كتجي انيقه في اللبسه ديالها، اللوين في اللون في اللون كيف ما كتشوفوا معايا. الا القميص على شكل جوهره، يمكن على شكل جوهره، على شكل يعني الشكل ديالو زوين كيف ما كتلاحظوا معايا. شوفوا كيفاش هاد الشكل جا غزال في اللبسه ديالو. هنا عشاق الراندا، طبعا هنايا جليلبه اللون في اللون اللي كتبقى انيقه. شوفوا معايا عاوتاني هذا راه تويب جديد كيف ما كتشوفوا معايا، لا كيف ما لاحظتوا معايا في الجليلبه السابقة، يعني كاينه الجديد في ديك القميص التحتاني وهنا في الجليليبه. هنا بالطبع هذه جليلبه بزواق المعلم كيف ما كتشوفوا معايا. هنا تشكيله اللي هي متنوعة كيف ما كتشوفوا معايا، زواق المعلم اللي حاضر، يعني زواق المعلم فيه يعني زواقات كتار كتار. شوفوا هاد التشكيل هذا كيفاش جا. كاين هاد اللوين اخر، هذا راه تويب جديد، يعني غير للملاحظه فقط، هذا راه تويب حتى هو اللي هو راه جديد. كيف ما كنقول لكم انا دائما كنحط لكم كنجيب لكم الجديد. هذا راه تويب جديد راه عاد خارج. شوفوا كيفاش جا في اللبسه ديالو، منخوي وهماوي، اللون في اللون. شوفوا عاوتاني هاد اللوين كيفاش جا، هاد ال bleu marine شوفوا كيفاش جا انيق في اللبسه ديالو، فتيحات في الجنب كيف ما كتشوفوا معايا، القميص ديال الساتان. فيما يخص جليلبه التويب ديالها الفوقاني راه خفيف صراحة الله، كتجي عملية خفيفة. كاين هاد اللون الاسود شوفوا كيفاش جا راقي وهماوي، هذا راه تويب جديد كيف ما كتشوفوا معايا. وبالطبع دائما كنقول لكم ولا عجبكم المحتوى اللي كندير ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وفعلوا الجرس، وخليو شي commentaire اللي يكون محفز باش دائما تبقاو توصلوا بكل ما هو جديد. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين، اللون هذا عشاق اللون الاسود كيف ما كتشوفوا معايا، وعشاق البرشمان، يعني اللون في اللون. وبالطبع كاينه لون اخر حتى هو عقيدة بلديا، السفيفه حتى هي ديال المعلم والبرشمان كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. وبالطبع لوين عاوتاني اخر مع موديل اخر كيف ما كتشوفوا معايا، جليلبه ديال الراندا ومطروزه في الكمام كيف ما كتشوفوا معايا، الفتيحات في الجناب، تويب كريب اللي كيجي منخوي في اللبسه ديالو. وبالطبع لون اخر بصراحة الله اللي كيجي غزال في اللبسه ديالو. حطينا لكم تحت التشكيلة كندخلنا فيها تشكيله ديال الشيلان، كاين اللي كيبغي كيبقى حاير في شي شال اولا في شي شكيل ديال السكن، حنا دائما كنقربوكم. شوفوا هاد اللوين عاوتاني مع هاد rose bébé كيفاش جا مع ال sac ومع الشال، جا غزال في اللبسه ديالو انيق. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. وبالطبع ما كننساش المشتركين القدام والجداد، كنقول لكم شكرا شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم ليا. وما كننساش بالطبع الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنقول لكم شكرا على المشاهدة ديالكم وعلى المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم ليا. وهذه راها قناتكم قبل ما تكون قناتي، وبكم غتكبر وبكم غتزيد القدام، والله يخطيكم عليا كيف ما كتشجعوني، الله يوقف معكم ويسر امركم. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الجليلبه، شوفوا مع هاد الشال كيفاش جا معاها اللون هذا مخيطه بال dégradé ديالها، هاد اللوين مخيط بال dégradé ديالو اللي جا زوين. جليلبه بصراحة الله ملي كتكون في اللون اولا ال dégradé اللي كيجي زوين. كاين هاد الشكيل هذا حتى هو جديد، شوفوا معايا هاد الطريزه حتى هي اللي باللوينات. وكاينه كما كتشوفوا معايا هاد اللوين هذا حتى هو اللي جا زوين في اللبسه مؤدب، لوينات هادئة بصراحة الله كيجيو انيقين في اللبسه ديالهم. مع لوين اخر حتى هو كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، وبالطبع موديل اخر ولوين اخر حتى هو. هنا حتى هي جليلبه ديال الراندا مطروزه في الكميمات كيف ما كتشوفوا معايا، فتيحات في الجناب، ب la coupe مخزانيه اللي هي واسعة ماشي ديك جليلبات اللي ضيقين، هذه la coupe مخزانيه. وبالطبع عشاق اللون الازرق الملكي اللي كيجي انيق في اللبسه ديالو وهماوي، كيجي عاطي للعين بصراحة. عندك اللون الازرق واللون الاحمر كيجيو عاطي للعين، شي حاجة اللي زوينة. مع موديل اخر بالطبع ولوين اخر كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. هنا عشاق البرشمان، ب la coupe مخزنيه. والى هنا كنقول لكم شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة ديالكم. الى اللقاء مع فيديو قادم ان شاء الله يا ربي، ومع موديلات جداد. وشكرا لكم بزاف بزاف على المشاهدة والمتابعة ديالكم.